عليا الحال بينا، ومشيتي بعيد ومشيتي بعيد، خليتي القلب محرحر، نبكي كل عين، نبكي كل عين. شكون يسقسي عليا؟ شكون اللي يشفاه؟ انا عادي غبنوني وشربوني المرطرات، مانيش كيما بكري، مانيش كيما زمان، ولا 60 حال فوق وراهم يخلصوا طيرات. استمى تسمى استم است مازال ما تعلمش تهدر. تسمى صلاة العيد ما كانش هاد الخطرة يا سي سعد. علاش ما كانش؟ اشكون غادي يوقف في الصف الاول؟ ياك نص نهرب والنص الاخر حكموه. ساعات الفجر وما جاني نوم، راني نخمم غير بشوية، شكون السبة وشكون اللوم، ملينا على معيشة هادية. ساعات الفجر وما جاني نوم، راني نخمم غير بشوية، شكون السبة وشكون اللوم، ملينا على معيشة هادية. في الأولى نقولو جازت حشاونا بالعشرية، في الثانية الحكاية بانت لا كازا المرادية، في الثالثة البلاد شيانت بالمصالح الشخصية، في الرابعة البوبية ماتت وما زالت القضية، وفي الخامسة كي ترى نهرسها لك. هاي توما ما تخلوناش نرقدو، هاو غير خويا كان مهبلني وزيتيتيا. الحلقة اللي فاتت كنتو تغنوا في الثقة، وهاد الخطرة تغنوا لي في الدار. الحلقة الجاية غادي تبقوا تغنوا عند راسي وقيله. ومرزاق وراه مرزاق روح لواحد الفيرما باش يشري كبش العيد. كي داير مرزاق؟ ça va صاحبي؟ ça va مليحة بيرلو انت. راني مغبول وحدي راك تعرف، بين خاصك كبش العيد. يا ودي راني على الارض مقلة ماش عندي، يشوف ليك اش حوليا ما تكونش ماشية بزاف. راك عاد بالوطو. يا ودي وانا وين نعرف؟ خليها عليا صاحبي، دوك نجيب لك حوليه تكون عريضة. هيا دبر راسك تا تعرفي. يا ولد الموازني، يا ولد القلايلي، يا ولد القصاصبي اللي يضرب السانتي، مانيش عارفه كي يقولوا له. هشام السماتي normalement. بالله يا اللي وجهك داير كي زناتي. خالتي عايشه خليني حشمه منك. بالله يا ولد الحداره، يا ولد المنشاره، يلي وجهك داير كي المنجاره. بيلو هادي غير بدلها خويا. مالك مرزاق ما عجبتكش حوليه العريضة؟ لا مليحة شوت وسوست على بالك، راني شاك فيها بالك تكون اختي. ايا كيما تبغي صاحبي. شوف لي كاش وحده كحلة ولا. نرحب بالشاب يوسف برداهم، فنان هاوي. صباح الخير. يا هاد بنادم يهضروا عليه الناس خدمت صواريخ وحنا مازلنا في التفيش، قاعد يترشق بينا في ميكي وجاي بينا وانجاز عظيم وكاع. لا انا نعطيها من هاد البلاد هادي. وشنو مرزاق؟ شريت حوليه مرزاق؟ لا لا رجعها c'est pas la peine، راني شريت كبش professionnel، راني في الطريق واحد الساعة ونلحق لك. ما شو هذا؟ جواني كاع راهم يضحكوا علينا. شا عندي في الناس؟ انا déjà هبلت. هاد الناس ولاو يعيدوا باش يبينوا رواحهم. يا حسراه مين كان العيد الربي وفيه يتلموا الجوارين ويتعاونوا، وما كاش اللي كان يبقى بلا عيد، كاع الناس تعيد وكاع كيف كيف. لو كان غير جبتي زوج دجاجات وصاي، بلا علينا هاد العتروس، كثر علينا غير الحس، فضحنا قدام الناس راهم كاع يستشفوا فينا. ها انتي بغيتي حفلة تاع سول كينغ، لو كان حطيتي شوي دراهم ونزيد انا نعاونك نجيبو حتى حوليه صغيرة. مرزاق هاد الكبش ماهوش عاجبني خلاص. علاه مالا تاني؟ ملي جبتوه هو غير ساكت. يا ودي normal بالك بكوش ولا. En plus de ça ياكل غير ال yaourt، et moi عم بالي باللي الكبش ياكل الحشيش. شك يا وعدي، اودي الوقت تبدل، دروك الكبش ماراش كيما تاع بكري. يا حسراه. الياغورت كمل ولا كيفاه؟ oui ويحيى يا درا شراك داير فيها؟ واه نزار راه هارب تاني. المهم رد بالك يحكموك مور العيد، بالك تتريق الحية، وإلا حكموك حرس تجبدني وصاي، حرس تجبدني وصاي، حرس تجبدني وصاي. ما تحشمش توفيق ولدي، تحرك في غابة عندها 100 عام، يلعبوا فيها أولادنا، يجمعوا فيها عائلتنا، يشموا منها الهواء النقي، على خاطر دراهم ما يشدولكش حتى يومين. انت شكون قال لك انا حركتها؟ شفتك يا ولدي توفيق. تبيع في الشكاير تاع الفحم في الباهية. ودي روح بيع الماء الحلو تاعك، انت ماركش مليح. ربي يحفظك خالد والله. لا ياك رانا جوارين. لو كان غير جاو كاع الناس كيفك. ربي يحفظك ليلى، راني هنا، تخصك حاجة قولي لي. كيما راك تشوف الجوارين كاع شراو كباش وكل واحد يزوخ على المسكين، ونساو باللي هذا العيد باش نتقربوا به لربي. واه ربي يحفظك خالد ويعطيك ما تمنى. ايه يا خالد، اللي قلت لك انا عيط لي قلت لي ما عنديش، ديروا الخير غير في النسايا، معليش كاين ربي راه يشوف. oui ربيع غادي تعيد عندي، راني جايب كبش كبير ونعيدو كاع في رحبه. ايوا شكون راه يعيط تاني؟ واه مرزاق، الكبش ما لقيتوش، لقيت غير راسو mais تاع plastique je pense، مانيش عارفه. والياغورت هاو داير حاله في la cuisine هنايا. صاي خويا كيما فهمتك. عاود لي غير شنقول الله يحفظك. ماشي حاجة كبيرة خويا، قال راني فرحان بزاف ونشكر الجمعية اللي عطاولي كبش العيد. صح هذا الخروف راه قد ال porte-clés، كيف راك باغيني نقول كبش؟ معليش انت قول كبش وحنا في المونتاج نكبروه. نشكر الجمعية اللي عطاوني هذا الكبش. حبس حبس، عاود عاود سيك اني راك فرحان في وجهك. خويا راكم ديروا في الخير ولا راكم تورنوا؟ شوف خويا، اللي ما عجبكش رد لنا الخروف وخلينا نشوفو مسكين واحد اخر نتصوروا معاه، راك تضيع غير في وقتنا كيما هكا. هبطت نشري له ياغورت، كي رجعت ما لقيتوش. كوغي خليتيني نجيب ديك الحوليه وصاي، ما كنتش حاسبه يصرا comme ça carrément. انا كاع في الاول تحلب باللي ماشي original، ضل يا اختي يدغروه لك وباين باللي في الجود. وانت وين كنت؟ وانا كنت حاسب خونا داك السنتر اليخاندرو راه مقابله. اودي هذاك تتكل عليه زينو، ها بركة ما تفش. ايا صاي دوك جوارين تهلو فينا، فخذ منا ودواره من هي ورانا شابين. قعد دير داك الحساب تاع جوارين، الدنيا تبدلت، ما بقى لا جار لا قمنا لا والو، ولا داروا فيك الخير يديروا فيك journal. كبشي اللي شريتاه تقتلني نطحتاه، يعجبوني قرونه انا اللي ربيتاه، شعر وكلته انا اللي قرستاه، اللي خلصتاه انا اللي ندبحاه. يا كبش الكل كثير منك ما عندي ما يقروا مني جوارين كي بعبع في المقيل ما.